ونبتدي بقى في ايه. عندنا طبعا دليفري، احنا بنطلبه بجميع انواع الطلبات دلوقتي في ابلكيشن مش عارفه ايه يجيبوا لك الاكل لغايه عندك. في بقى عندنا في استراليا اخترعوا طريقه جديده جدا مش هتتخيليها. ايه هي بقى؟ الدرون، الطياره، طياره درون. عارفه طياره الدرون اللي بتصور ساعات الحاجات دي بتصير كده. دي بقى توصل لك الطلبات حضرتك. يا سلام. وابتدوا دي اول تجربه عملوها كمرحله اولى، تجربه في استراليا. يعني هتشيل مثلا الكيس اللي فيه 3 سندوتشات و2 بطاطس محمره و2 مشروب رازي وتجيلي اياها كده هنتفرج وتنزلي بقى وتنزلي على سطح البيت. هنعرف بقى او في البلكونه. يلا من فضلكم في فيديو. ايه ده؟ بينا نشوف الدرون اخباره ايه. انا عايزه اشوف. عايزين نتفرج بقى. نتفرج اهو. ده الاوردر اكيد، وده صاحب الاوردر، ده تحديد الاوردر اهو. اهي الطياره اهو شايلاها اهي. بتنزلها زي بواير بواير بالظبط. خدت الاوردر. طب الفلوس امتى؟ بتدفعي اونلاين؟ بتدفعي اونلاين، كله اونلاين. يس. وانا هنا ده الاوردر. ده الاوردر اهو طلع. اوردر طالع. الطياره بتدخلي اكيد العنوان على الطياره بالجي بي اس. طبعا. فالطياره بتوصل اهو سندوتشات اهي، وشنطه مجهزه. خلي بالكم يعني الشنطه شكلها مدبب وناشفه شويه. اكيد واخدين بالكم ان الشنطه ليها حرف بقى ولا ايه؟ ايوه عشان ما تقاومش الهواء كمان. بتدخل جوه الدرون، ليها زي مجرى كده او مجرى بالظبط. بتخش فيها بوز الشنطه بالظبط. يا سلام. بس فكره جامده جدا. يا سلام، فكره جامده. لا يعني اصل احنا ما عندناش مشاكل في الحياه غير ان ازاي الدليفري يوصل لنا. لا بس خلي بالك، معلش انا بعتقد انها في زحمه فكره غايه في الذكاء وفي الاهميه طبعا. لانه ليها اكتر من مردود. اولا سرعه انك يعني اكيد هتلجئي للنوع ده من الاكل او المحل ده. بتوع الموتوسيكلات بتاعتنا في ركيكو بيجوا عارفه، ومش محتاجين موتوسيكلات كمان بالعجل. يعني أيوة. دلوقتي في خدمه تانية وكلها شباب زي الفل وكلهم بيدرسوا في الجامعات زي الورد. وانا شايفاهم مفيش حوادث مفيش حاجات يعني. بس برضو دي فكره مختلفه. لان اولا انت مش هيبقى موجود حجم التلوث. مفيش عوادم سيارات ومفيش عوادم موتوسيكلات وبتاع. مفيش حوادث كمان. ساعات كتير بيحصلوا حوادث العيال من فرص الحوادث، وهيقلل كمان من فرص الزحمه. لا انا ولو دواء ومستعجلين عليه، ما انت كده جايبه الاكل ولو مسافه اكيد برضو لو دواء فردي دواء ومستعجلين عليه. أيوة ده يوصل على طول. ده كل بيت تحتيه في نفس الشارع. انت زعلانه ليه من الدرون؟ طب يا دود عشان في ناس كتير هتقعد في البيت بسبب الاختراع. مش هيقعدوا، ما تقلقيش يا حبيبتي والله العظيم. التكنولوجي الرهيبه اللي دخلت في كل حاجه، وحياه ربنا هتقعد البني ادمين. لا ما اعتقدش. طب بكره نلاقي مذيعه روبوت اسمها هيدي وروبوت اسمها شيري وروبوت اسمها ديان. وبكره ليه؟ من دلوقتي يعني ممكن يجي الصبح يقول لك معلش انتوا اجازه النهارده روبرت. لا بس احنا شوفي عمالين نتكلم عن الحداثه والتكنولوجيا وازاي التكنولوجيا بتتطور بشكل متسارع جدا، بس وتقدروا تقروا اونلاين ويفضل الكتاب ليه طعم، وتقدروا تخشوا على المواقع ويفضل الجورنال الصحيفه المطبوعه ليها طعم، وتقدروا تاخدوا حاجات شكلها شيك قوي بتاع ويفضل الهاند ميد بس احنا عشان جيل عاصرنا الاثنين، لكن تاكدي ان الجيل اللي ما حسش بالكتاب مش هيحس بالاشتياق مش للكتاب. ممكن صدقني. لسه في حرص جوه المدارس حتى لو بيقروا العيال عن طريق ايوه، بس يفضل لازم تقرا كتاب. يعني انا في مدرسه لازم تقرا كتاب ممسوك. طبعا تمسك الصفحه كده وتقلبها وتشوف. يعني انا احب برضه اعتقد انا كمان هيفضل ده موجود. طيب يلا نطلع فاصل نرجع نكمل عشان ورانا مش فقرات كتير مش هتضيع مننا. يلا